مكتئب نفسياً، محطم معنوياً، يحارب من أجل الحياة. قصة شاب استطاع أن يحطم خرافات عديدة في مجتمعات تقتصر الحياة فيها على العصاة وتقديس الموروثات وصلاة الجمعة. بكاميرا وربما جرعة من الشجاعة كان له تأثيراً أكبر من تأثير قنوات دينية بميزانيات هائلة. ولكن أين اختفى؟ هل كان ضحية أخرى من ضحايا مجتمعاتنا العربية، أم أن للبعض رأي آخر؟ لمناقشة أبعاد هذه القضية اسمحوا لي أن أرحب بضيوفنا عبر الأقمار الصناعية. معنا أولاً شريف جابر من مصر، معنا أيضاً الشيخ عبد الله زهران أستاذ الشريعة والدعوة الإسلامية من ألمانيا، وأيضاً الأستاذ حسام سيف الدين المحامي والمستشار القانوني بالقاهرة. أهلاً بكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دعوني أتوجه بالسؤال أولاً إلى شريف، مرت 1.5 سنة تقريباً على آخر فيديو لك على يوتيوب، كان فيديو بعنوان ساعدوني للخروج من مصر. أين اختفيت؟ والله يا أحمد، يعني القصة دي طويلة شوية ومعقدة وفي تفاصيل ما ينفعش أحكيها دلوقتي يعني. لكن باختصار أنا طول الفترة اللي فاتت دي وأنا بحاول ألاقي طريقة أخرج بها من مصر، لأن زي ما أنت عارف أنا ممنوع من السفر أو إن أنا أطلع برا البلد يعني. نعم، لطالما تساءلت ما الذي دفعك لنشر مثل هذا الفيديو؟ ألم تشعر بأنه ربما يضعك في مشاكل أخرى؟ طبعا، ولكن انا ما كانش في ايدي اي حاجه تاني اعملها. نعم. يعني انا قبل ما الجا للفيديو دوت بحوالي 1 سنة وشويه حاولت بكل الطرق اللي ممكن تتخيلها ان انا اسافر بره مصر يعني، بس ما عرفتش. نعم. والضغط اللي كان عليا دوت وصلني لمرحله ان خلاص تعبت يعني، لان انا اتحكم عليا ب3 سنين سجن. وقبلها اصلا كان محكوم عليا ب1 سنة سجن، والاتنين بسبب القضيه الهبله اللي اسمها ازدراء الاديان ديت. فأنت متخيل يعني إيه يضيع من حياتي أنا 4 سنين سجن؟ 4 سنين، وعشان إيه يعني؟ يعني هذا الفيديو كان بمثابة الأمل الأخير لك. أيوة، بس في الآخر بقى إيه، قلت لنفسي سؤال بقى، يعني قلت لنفسي إيه بقى، تستسلم نعم وتضيع فرصة الحياة اللي عندك اللي هي مش هتيجي تاني واللي هي لا تقدر بتمن، ولا تقف وتحاول للمرة المليون واحد وتقدر قيمة إنك لسه أصلا على قيد الحياة يعني. وأنا اخترت إن أنا أحاول للمرة مليون واحد. نعم، وهل توصلت لحل في النهاية؟ يعني هل سنراك خارج مصر في يوم ما؟ ده شيء مفروغ منه يا أحمد، المسألة بس مسألة وقت يعني. مسألة وقت؟ كيف؟ أنا كل اللي أقدر أقوله هي حاجة واحدة بس. I like these calm little moments before the storm. It reminds me of Beethoven. حسناً، لنتجه بالسؤال إلى الشيخ عبد الله. شيخ عبد الله، هل أنت موافق على رغبة الشباب اليوم في التعبير عن آرائهم وأفكارهم، خاصة عندما يتعلق الأمر بالدين، أم أنك مع كتمان صوتهم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شيخ عبد الله، من فضلك لنختصر أنفسنا الوقت، معنا ضيوف آخرين. أخ أحمد، إن الإسلام دين رحمة. نعم. فقد كفل للناس حرية دينهم حينما قال في كتابه العزيز: لكم دينكم ولي دين. الإسلام ليس لديه مشكلة إطلاقا مع من ينتقد الدين أو حتى من يتركه، بالعكس هو يحتويهم بكل حب كما تحتوي الأم طفلتها، ولكنه يعترض فقط على أمثال هذا الداعر الجهول. من فضلك يا شيخ عبد الله، من فضلك الألفاظ لو سمحتم يعني. هذا الذي تستضيفه اليوم ليس مجرد شخص يكتم أفكاره بينه وبين نفسه، ليس مجرد شخص يظهر عكس ما يبطن، بل يحاول التعبير عن رأيه بكل حرية وكأننا في بلاد الغرب الكافر والعياذ بالله. لكنك تعيش في ألمانيا، بلد ملحدة، تعيش فيها وتمارس حريتك في الدعوة لأفكارك تحت حماية الدولة الملحدة نفسها.
لماذا إذن لا تريد نفس القوانين التي تحتمي أنت بها في نشر أفكارك ونقد أديان غيرك أن تطبق على من يريدون أن يمارسوا حريتهم في الدعوة لأفكارهم الخاصة ونقد دينك؟ يعني ما المشكلة في ذلك؟ ما المشكلة كيف؟ نحن نسعد ونعقد الاحتفالات حينما نرى شخصا يتحول لديننا، لأنه بذلك قد زاد عددنا، وهذا هو هدف أغلبنا في الأساس. كما تعلم أن نتكاثر بالعدد كما مثل الأرانب. بالضبط. لذا حينما يأتي شاب مثل هذا ويحاول محاورة الناس وحثهم على إعادة التفكير في مسائل تربوا عليها وحرم الخوض فيها، إذن من سيقف له غيرنا؟ نحن جنود الله التي يحمي بها دينه. كيف يحمي بكم دينه يا شيخ عبد الله؟ يعني لنكن صادقين، الواقع يقول أنكم أنتم كنتم سببا رئيسيا في جعل الكثير ينفر من الدين بل ويتركه أحيانا. غير صحيح. لكن دعنا من فضلك نركز على نقطة محددة. السؤال: لماذا الوقوف ضد أي شخص يريد أن يبدي رأيا في الدين؟ يعني ألا تؤمنون بحرية التعبير؟ طبعا إن تحدثنا عن حرية التعبير يأتي الإسلام في المقام الأول، فقد حث الإسلام على حرية التعبير وألا نجبر الآخرين نهائيا على أن يؤمنوا أو لا يؤمنوا. الإعلان العالمي لحقوق الإنسان نفسه الذي وثقته الأمم المتحدة لعناها الله دنيا وآخرة في الأصل مسروق من أحاديث البخاري ومسلم. شيخ عبد الله من فضلك، أنا لا أريد مواضيع تعبير، أنا أريد إجابة واضحة صريحة ومباشرة. ما تقوله أنت مخالف تماما لما يحدث على أرض الواقع. أنتم ترفعون ما تسمى بقضايا ازدراء الأديان ضد أي شخص ينتقد شيئا في الدين أو حتى يعبر عن رأيه فيه، حتى وإن كانوا يريدون خيرا للدين، مثل إبراهيم عيسى، فاطمة نعوت، يوسف زيدان، إسلام بحيري وغيرهم الكثير. يعني أنا أتساءل، أين حرية التعبير التي تدعونها؟ ما عشان كلام بس يا أحمد مش فعل. من فضلك شريف، من فضلك اصمت أنت يا تلحود. يكمل. تفضل يا شيخ، تفضل. اصمت. نحن ليس لدينا مشكلة إطلاقا مع من ينتقد الدين، على عكس ما يظنه بعض المغرضين والملاحدة، لكن بشرط أن يكون نقدا إيجابيا يفيد الدين ولا يضره. كيف ينتقد الدين نقد إيجابي يا شيخ عبد الله؟ يعني النقد يعني ذكر العيوب في الشيء وليس مدحه. وهنا إذا قال أحدهم أن في الدين عيوب تحاولون سجنه بحجة أنه يهاجم الدين، وهذه كما تعلم هي تقصد حرية. يطعن في الدين. نعم. الأصل في اللغة ألا تقول يهاجم الدين أو ينتقد الدين، بل تقول يطعن في الدين. فنقول على سبيل المثال يطعن في البخاري، ولا ترانا نقول ينتقد البخاري. لماذا؟ لأن كلمة يطعن لها تأثيرا أشد على النفس من كلمة ينتقد. النقد شيء رقيق ولطيف، أما الطعن فيأتي من الغز، والغز كما نعلم جميعا ليس بشيء مرغوب فيه. حسنا، لنتجه بالسؤال إلى الأستاذ حسام سيف الدين، المحامي والمستشار القانوني. أهلا بك أستاذ حسام. يا أهلا نبي. أستاذ حسام، ما هو رأيك في هذا الشباب المفكر، وما هو رأيك في القمع الذي يتعرضون له من قبل بعض المشايخ والمحامين الذين يبدو أنهم يبحثون عن الشهرة؟ رأي أنا قلته قبل كده 50 مرة، العيال دي شوية عيال ما تربتش. أستاذ حسام من فضلك لا داعي لهذا الأسلوب، لنجعل الحوار راقي. يا بيه، ما احنا أهلنا ما ربناش على الدين طول حياتنا، تمام؟ عشان لما نكبر ونشوف شوية عيال زي ديت بتشككنا في اللي اتربينا عليه نسكت لهم ولا ايه؟ أستاذ حسام لا داعي للتعصب، منصتنا منصة الرأي والرأي الآخر. يا بيه، ما هو ده الرأي والرأي الآخر. أي آراء تالتة كده الناس هتبدأ تشك في دينها والدنيا هتبوظ. وما المشكلة في الشك؟ الشك هو بداية اليقين. يعني هل تلومون هذا الشباب على أن أفكارهم وآرائهم ربما تدفع البعض للتشكيك في المسلمات التي تربوا عليها؟ مش بنلومهم سعادتك، بس في نفس الوقت خايفين على الناس، خايفين على عيالنا. من ماذا تحديدا؟ من تشتيت الدماغ والتفكير الزيادة معليك. مالك بتبحلق لي كده ليه حضرتك التفكير دوت زي ما هو نعمة من ربنا ادهالنا، تمام؟ زي ما هو بيبقى نقمة لو استخدمناها. كيف يعني؟ كلنا بتيجي علينا مرحلة وبنشك في الحاجات اللي ورثناها، ولا ما بتجيش؟ بتيجي طبيعي.
إنما بنعدي منها بمساعدة الناس اللي أكبر مننا، الناس اللي فاهمة. يعني أنا مثلا مثال، اللي خلاني أعدي من المرحلة دي في يوم من الأيام هو أبويا الله يرحمه، الله يرحمه. نعم. مرة رحت سألته قلت له يابا هو ليه الناس بتدعي للدين؟ إذا كان الناس اللي ما وصلهاش الدين هيخشوا الجنة. سؤال ذكي. وراح لسعني بكف إيده، لوحني ظبطني، وأنا من ساعتها وأنا مقتنع بأهمية الدين في حياة الإنسان. اللي أقصده إن لو حرقاهم القراية قوي، شوية العيال الهفق ديت لا مؤاخذة يروحوا يسمعوا المصطفى محمود، تمام؟ يروحوا يقروا كتاب حوار مع الصديق الملحد، تمام؟ انما بقى يروحوا يقروا بقى لناس تانية ويسمعوا لناس تانية زي اللي اسمه كريستوفر دوكنز، ولا مش عارف اسمه ايه بتاع القرود بتاعهم ده، اسمه ايه ولا بتاعكم ده ولا؟ ولكن ما المشكلة في أن يقرأوا لغيرهم ويسمعوا لآراء مخالفة لما تربوا عليه؟ ولماذا يتعرضون للترهيب جراء ذلك؟ يعني مثلا ما هو الخطأ الذي ارتكبه شاب مفكر مثل هذا ليستحق أن نضيع من عمره 4 سنوات؟ يعني وهو 4 سنين ده كتير عليه، ده واد ما بيتعلمش ولا ايه يا شيفا جابر؟ فاكر ولا مش فاكر؟ ما الذي تقصده يا أستاذ حسام؟ أصل الواد ده حضرتك جالي السنة اللي فاتت، تمام؟ جالي المكتب، نعم، وبيقول لي في محامي رافع عليه قضية ازدراء أديان من حزب النور، عايزك تخلصها لي. قلت له من مين؟ قال لي من حزب النور. قلت له حزب النور؟ هم دول يعرفوا ربنا يا ابني؟ دي شوية لا من فضلك يا أستاذ حسام، معلش يا أحمد بيه، أنا آسف، من فضلك أنا آسف يا أحمد بيه، طبيعة الشغل بقى وكده. المهم من فضلك المهم قلت له يا ابني شوية عيال ملهاش لازمة، دي شوية دقونة على الفاضي كده، منظر. كان نفسهم يتكلموا في الدين بس المخابرات والجيش بتوع بلدنا قايمين بالواجب وزيادة. نعم، دي قضية سهلة. قلت له ايه؟ دي قضية سهلة بس بشرط. اشترطت عليه. نعم. قلت له يبطل يعمل الفيديوهات بتاعته ديت. قال لي صعب. قلت له ايه؟ قال لي اصل انا بفيد الناس. قلت له نعم يا حبيبي. قعد بقى يحكي لي ويقول لي اصل انا عايز اخلي الناس تفكر، اصل انا عايز اخلي الناس تحب العلم، اصل انا في رسائل بتجيلي من عيال كانت متطرفه بس بعد ما خلصت فيديوهاتي ما بقتش متطرفه، وشويه كلام كده لا مؤاخذه ما يخلش عليا بجنيه اشكرك. وربع. لنتجه يا شيخ عبد. معلش يا احمد بيه سيبنا معلش لو سمحت، لو سمحت يا باشا لو سمحت. فضل. المهم قلت له يا ولي القضيه ديت اي محامي بشيلن هيعورك في حكم فيها، وانت واد موهوب باين عليك واد نبيه وذكي، تمام؟ ما تضيعش نفسك عشان شويه فيديوهات زي ديت. راح سكت شويه كده باصص لي، راح سايب المكتب وماشي. بيني وبينك انا اتضايقت، زعلني، ودي في الاخر اتلسع من حته محامي ملوش لازمه. نعم، وهذا تحديدا ما اتحدث عنه يا استاذ حسام. لماذا الرغبه الدائمه في كتمان اي صوت له راي مختلف؟ يعني الشباب في جميع انحاء العالم يقول وينتقد بل ويسخر من اي شيء يريده سواء على يوتيوب او على ارض الواقع دون ان يخاف ان يضيع عمره بين السجون. لماذا في بلادنا العربيه لا نستطيع ان نعيش هكذا؟ لماذا لا نستطيع أن نتقبل النقد؟ لماذا لا نستطيع أن نتعايش مع الاختلاف؟ يا بيه الكلام ده ينفع في بلاد بره، انما احنا هنا عندنا حاجه اسمها عادات وتقاليد بتحكمنا، عادات وتقاليد اتولدنا عليها ولازم هنموت عليها. وشيفا جابر اسمعش صوتك يا ابني تاني تتكلم في الدين. يا استاذ حسام انت بتهتف في الكلام. استاذ حسام يا بيه ده ما بيعرفش ينطق كلمتين ورا بعض، ده بيقول لك البهيقي بدل البهاقي. يا استاذ حسام سمعني يا ابني. يا استاذ حسام لو سمحت اظبط نفسك بقى، كفايه نعرف عنك كتير. لا يا استاذ حسام، يا استاذ حسام من فضلك يا استاذ حسام دعنا لا نستخدم هذا الاسلوب. 5 نجوم. لا من فضلك يا استاذ حسام، لا داعي للبنانيين المدن. من فضلك اظبط نفسك. انا اسف يا استاذ حسام لكني ساتجه الى الشيخ عبد الله. من فضلك يا شيخ عبد الله. هناك مئات الآلاف من المشايخ وذوي اللحى على المنابر كل جمعة وعلى منصات التواصل الاجتماعي يحرضون الناس على كراهية اليهود والغرب بل والنصارى بطريقة غير مباشرة أحيانا أخرى وكل من ليس بمثلهم. ومن الناحية الأخرى نرى شابا يريد نشر الحب والعلم
وترغيب الناس في التفكير بغض النظر عن معتقداتهم، أيهما أخطر من وجهة نظرك؟ قلتها وسأكررها، الخطورة في مثل هؤلاء تكمن في نقطة رئيسية عمودية، نعم. وهي أن لديهم قدرة غير قليلة على الإقناع. نعم، وأنت ترى أن هذا شيء سيء أن يكون حديثهم به قدرا من الإقناع؟ طبعا الناس في بلادنا جهلة وضعاف نفوس، بإمكان هذا الحديث أن يؤثر عليهم. الناس في مجتمعاتنا يا أخ أحمد لا تعرف عن الدين شيئا غير الصلاة نعم. والحجاب هو شكل الكعبة، وهذا ليس بالضرورة شيء سيء، هذا هو حال مجتمعاتنا على أي حال. نحن نقول للعامة من الشعب هذا حلال وهذا حرام، وهم يقولون لنا في المقابل سمعا وطاعا يا شيخ، لأننا نحن من رباهم على أننا نحن من درس، ونحن أهل الذكر كما ربيناهم على أنهم يجب أن يستمعوا لأهل الذكر. شيخ عبد الله أنا لا أفهم. فنحن بحكم التخصص والدهاء بالإضافة إلى التحدث باللغة العربية الفصحى وانتقاء الكلمات وتجذيب اللحية والتباهي بقراءتنا لعشرات الكتب التي لا قيمة لها في الحياة خارج طائفتنا، عرفنا ما يدور في عقول هؤلاء وما يراد منها، لذا فإنا نقول ضعوا قوانين حازمة رادعة جازعة في الدستور تغلق باب الحديث في وجه أي شخص يريد أن يبدي رأيا في الدين بإمكانه أن يحث الناس على التفكير، لأنه وكما نعلم فإن التفكير يؤدي منطقيا إلى ترك الدين. يعني باختصار أنت تريد أن تمنع أي شخص من أن ينتقد أي شيء في دينه. نعم. وأنت لا ترى أن هذا غير عادلا، أن يكون لك أنت مطلق الحرية في نقد كل الأديان الأخرى، بينما غيرك لا يجوز له أن ينتقد دينك؟ إطلاقا، من يقول ذلك يريد تشويه صورة الدين. نحن لا نقول باضطهاد ناقد الدين وسبهم وتكريههم في عيشتهم، نحن نقول بسجنهم فقط، وذلك حفاظا على الدين وضمان استمرار وجوده. نعم. في الحقيقة وددنا لو أننا قلنا بقتل كل من يترك الدين وينتقده تطبيقا لما تربينا عليه وقرأناه وحفظناه، ولكننا للأسف في زماننا هذا لا نستطيع قول ذلك، لأن الناس سيقولون أن الأشياخ متطرفين. لا والله، يا عبد الله إنما زهران خد بالك، اللي عايز يسيب الدين في داهية هو حر، هو الخسران، انما احنا ديننا امر بحرية الاعتقاد، مصحف قال فانت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. نعم، أمر بحرية الدين، ولكن في أصول وشروط وحالات أنت لم تدرسها، فلا تجادلني من فضلك وانصت لي علك تستفيد. لا، ما انا برضه دارس الدين، واللي انت بتقوله ده غلط. احنا ضدهم في انهم يتكلموا، نمنعهم كمان، مفيش مشاكل عشان خاطر عيالنا ما تشتتوش، تمام؟ انما اللي انت بتقوله ده تشدد. انا السكرتيره من اللي عندي مش مقتنعه شويه بالدين، اروح اقتلها عشان حضرتك ترتاح واخلص اللقاء من هنا واروح اخلص عليها من هنا. الرجاء الهدوء يا نفسك يا انت كمان أستاذ تفيد. حسام. لكن حسام، أليس الرجاء هذا الهدوء. دين الله؟ لا، مش الدين اللي احنا اتربينا عليه لا حضرتك. دين، وظيفتي أن ده أحدثك مش بما وظيفتك، لا دي وظيفة تعلم. القرآن. يا أستاذ حسام، وظيفتي أن أحدثك عن الحلال لتفعله والحرام يا شيخ عبد الله، يا لتجتنبه. شيخ عبد الله. أما إن احترم كان نفسك، ما الحرام تعليش صوتك. يوافق هوى عندك احترم نفسك وما فهذا تعليش صوتك، أمرك. محدش أما قدك نحن ولا إيه؟ يا شيخ عبد فوظيفتنا الله. أن نبين الحق للناس. أما إن كانت الأغلبية اضبط جاهلية مش عايز اسمع لا صوتك. تخشى يا أستاذ الله، حسام. احترم فهذا نفسك. ليس ذنبا احترم لنا. نفسك، مش عايز نحن أبقى هنا داخل لننشر الناس. الحق يا لا أستاذ لنعمم يا الباطل. جماعة، يا إن جماعة، لم يا- يعجبك كلامنا كرهت فاذهب الناس لأهل للدين وشوهت الباطل الدين. واتبعهم. شيخ عبد الله، هذا من فضلك أمرك. الصوت أما لنستطيع أن وظيفتنا نكمل فبيان الحوار. يا شيخ الحق عبد الله، لأهل اتق الحق. الله. شيخ من عبد الله، طلب يا أستاذ الباطل حسام، فليرحل يا أستاذ إليه حسام، يا اسمه أستاذ على حسام، من نفسه، فضلك. لكن لا الصوت، تتحدث يا عن جماعة. الدين واترك يا جماعة الحديث كتير. لرجال الدين.